بسم الله بديت وعلى النبي صليت، قولوا عليه الصلاة والسلام. مساء الخير، مساء الفل والياسمين والعنبر وكل الروايح المعطرة لحباباتي وخاوتي العزاز. وش راكم وش حوالكم؟ جيتكم اليوم في روتين مسائي كيما العادة والعوايد، والفتوا بي مع قهوة العصر وما دراك ما قهوة العصر. وكي نقول لكم قهوة العصر اعرفوني الحلقة تاعي راهي بدات والمسلسل اللي نتبع فيه، واني قلت بربي ان شاء الله هذا اخر مسلسل نتفرج وقريب الحلقة الاخرى نكملوا و c'est bon يزيني من المسلسلات. دركا سخنة الحال وجانا الربيع والجو بديع وجانا التحواس والخرجة، قلت ما نزيد نحصل في روحي في حتى مسلسل، لا تفرجت حلقة ولا زوج c'est bon نعود حتى من الخرجة ما نخرجش عليه. هيا قلت المرة هذه c'est bon ما نزيدش نتفرج. وانا في الصيف حباباتي نكره التلفزيون presque ما نشعلوش خلاص، مع السخانة ما نحبوش. هيا تقهويت والفنجان هذا كان هديه اهداء خاص لي قالت لي انا نموت على القهوة، مشتركة نتاعنا ومعانا، نهديهولك اختي الحبيبة. ما كملت قهوتي ورحت للكوزينه كيما العادة، هيا شللت هذوك الفناجل والكيسان تاع الحليب اللي شربوا فيه وليداتي، وغسلت شوية قرابج خفاف برك خاطرش في الفطور راني غسلت قرابجي، ورحت ضربت لها تفحفيح هذيك l'appareil، كل ما نطيب فيها لازم نغسلها بها بال matériel تاعها، ما نحبش نخليها فيها القهوة، و presque ديما نعقب عليها. وزدت حكمت هذيك ال pièce تاع الماشينه تاع الغسيل، ساعة ساعة نتفقدوها حباباتي، خاطرك شكون تخليها وتنسايها تعود تسيب لك، تحطي القش تغسلي القش تعود تسيب لك فداك تفش رقيق. ساعة ساعة نستحفظوا بحوايجنا ونتفكروا حوايجنا. هاكم عن بالكم حباباتي الغاليين، العبد ما يجي يشري حاجة غير من الدم، ولا فزدت لك حاجة باش تزيدي تخلفاها يحب لك. مالا حوايجنا نحطوهم في عينينا. المهم كملت غسلت القرابج وفحفحت le plan de travail باش نطيب عشايا الله الله. وهذه الدورة تاع الكوزينة اللي قالت لي وحده تاني في les commentaires ديري لي جولة في الكوزينة تاعك. ها هي حبيبتي الغالية، يعني كل مرة نتفكر وحده واش تقول لي، حتى انا نهار نعمل ورقة وستيلو ونكتب. هذيك هي كوزينتي يا حبيبتي، عقد بساطتها عقد ما تعجبني ونحبها. والحاجة كي تعودي دايرتها على ذوقك وانتي اللي مخيرة فيها الكبيرة والصغيرة، بطبيعة الحال راح تعجبك. وانا قلنا احنا قناتنا بسيطة ونحبوا البساطة، وراح حياتنا راح تكون سعيدة. المهم درك رجعنا للعشايه، وعشايه ماذا بيا تجربوه كل ومشكم رايحين تندموا. اليوم راح ندير les soufflés، هيا قلت يزينا من البرم ومن المرق ومن les pâtes. عندي شوية روز قعد لي من العشاء نتاع البارح اللي درتو معاكم، قلت ما نطيشوش، قلت نلحق معاه حاجة خفيفة. وكم تعرفوا العبد لازم يصحفظ ونعمة ربي مش ملاحة تطيش، قلت كون نطيب لهم برمه راح يخليوا لي داك الروز السلاطه، قلت نزيد نلحق لهم كما قلت لكم مملحات، حاجة خفيفة وظريفه وتاع وقتها. ودركا بدا يسخن لنا الحال، هذا هو واش نحبو. هيا شوية سكالوب جبت عندي شوية قيمة واحد 25,000، قصيته رقيق رقيق ما ديريهش خشينه حبيبتي. تحطي شوية زيت في المقله تاعك، تحطي الملح والفلفل الكحل وراس الحانوت وشوية كمون. انا نحب السكالوب. بالتوابل، وهو يحب التوابل، راكم عم بالكم بيها، وصامت سكالوب. وش عندك؟ لكان عندك المرقاز تقدري تحطي المرقاز، لا عندك اللحم مرحي كيف كيف، لا عندك ال thon، انت ومقدورك وش عندك ديري. ما عندكش خلاه ديريه غير بالخضره وفيها بركة ونعمه. وانا قلنا الجود بالموجود، ويجيك بنين ويسخف. حطيته يتقلى على نار قليله، ورحت للخضره تاعي. وش يلزم لها خضرة؟ يلزم له الفلفل حلو والطماطم والبصل وزوز سنة توم، وانتي وافراد العائلة تاعك. ودركا وقت الطماطم وقت الفلفل حلو. جبتهم ونقيتهم الله الله، ونقيتهم وغسلتهم، ومن بعد بديت نقص فيهم رقيق رقيق. مش لازم يعني حاجة يكونوا رقاق خلاه، انا ما حبيتش نجبد العشوار، قلت مادام ما عنديش القرابج الموسخه، قلت ما نقص، ما نديرهم، ما نزيدش عليا القرابج. هيا حكمت اللوحة والموس وقصيتهم بيديا، وبديت نقص في البصل والطماطم. الطماطم والله بعد بنتي شرتها لي، وش نقول لكم، جابتها لي في حاله مسودة وملوده. قلت لها كي روحي رجعها، والله ما حبت ترجعها، قالت لي يا ماما حشمت. بصح قلت معليش، العبد نعلموهم مادام صغار باش ما يتكلحوش نهار اخر ويديوها même temps تجربه، يجي نهار حتى هما يستقلوا بحياتهم ويكونوا déjà مادين خبره. وبصح ما نعركوهمش، نهضروا معاهم بالعقل. بنتي ولا ولدي حاجة كي ما يجيبوهاش ملاحة ولا تشوفها مش ملاحة، رجعها له، قول له اعطيني صواردي ولا اعطيني كعبه ملاح، وما تحشميش، ما فيهاش عيب. ما نعركوش وليداتنا، هذا واش نوصيكم. وهما مدام ساكن ما يتشوكاوش، يعودوا نهار اخر تبعتيهم يقضيو ويقولوا لك ما نروحوش. مالا نعلموهم وحده وحده. وهذيك الحوايج الكل عدت علينا، حتى احنا عدت عروسنا. انا بكري يما كانت كيما هك، كل ما تبعتني نقضي نجيب لها حاجة مش ملاحة، حتى لا كان دبشه وكرافس، تقول لي رجعاه، نعود نبكي من الحشمة. بصح نهار اخرى قلت عندها الحق، كي كبرت وعرفت صلاحي قلت عندها الحق، واش كانت تدير هاني، واش كانت تدير لينا تاني عدت ندير لوليداتنا. وربي يعيشنا وليداتنا ووليداتكم، وربي يجعلهم صالحين، قولوا امين. والسكالوب ساعة ساعة حركوه وردوا بالكم تمرقوه. هنا طابلي السكالوب نحيته من المقلة وخليتها المقلة كيما راهي، ما غسلتها لا والو، ورميت هذيك الشكشوكة فاه باش تقعد لي البنة تاع السكالوب وتفات دمكة في الشكشوك. وهاكم تشوفوا حباباتي الشكشوكه مشكلة ومنوعه الله يبارك، واللي تقعد له كيما نقولوا ياسر الحشوه وفضلت له كيما نقولوا من المملحات عادي، خلاها حبيبتي الغالية، هزاها خباها في الفريجيدير اليوم وغدوه، فلقي فيها زوز عظمات الله الله وسخناها وتغدي بها بك بوليداتك. انا قلنا قناتي بدون تبذير. ووجدت الفرماج تاعي رابيتو وحطيت شوية fromage blanc، ودركا نرجع لكم ل la pâte. جبت كيلو فارينه ما درتوش كامل، خليت منه شوية، وحطيت مغرف تاع سكر ومغرف تاع خميره وشوية زيت وشوية ملح، وحركوا كلش في بعضاه الشايح في الشايح. ولا عندك يا اخت طبيعي حطي باطه من بعد ما تحركي النواش في بعضها. لما عندكش يا اخت طبيعي بلي بالحليب تاع الشكاير لدلديه وبلي بالحليب. ما عندكش الحليب عادي خلاه ديري بالماء، بصح هو من الاحسن تجيك بالحليب باش تجيك طرية و même temps تجيك خفيفة. تحكمي تبلي العجينة تاعك سواء بالحليب الملدلد، و ne faut pas تكون يابسة العجينة، وما تكونش تاني جارية ياسر، تكون مطاطه وطريه. كي تلميها سوا وتخلطي كلش في بعضاه، هاكم تشوفوا كيفاه تجي القوام نتاعها. تقفلي عليها وتخليها تطلع. ودركا ندخل لكم في موضوع اخر. كاينه واحدة مسكينه في les commentaires حكات لي على وليدها مسكين، قالت لي نهار اللي عملت لكم الفيديو تاع القرعة تاع ال produit تاع روح الملح، قالت لي انا كانت عندي قرعه قست ولدي مسكين في عينيه، وولدي عاد ما يشوفش بعينه. انا ما حكيتليش بالتفصيل، بصح والله غضتني حبيباتي. وش نقول لك يا حبيبتي الغالية، كان قاعدة تتفرجي في الروتين تاعي والفيديو، نقول لك قدر الله ما شاء فعل، هكا ولا اكتر. وش كتب ربي نقولوا مرحبا بيه. انا نقولوا نرجعوا ديما للاقدار، وجاتك هكا ولا اكتر. انا اختي كيما حكيت لكم وبالكش سمعتوا ولا نزيد نعاودها الحكاية للمشتركين تاعنا جدد، انا اختي قرعه شراتها دارت بها مرة واحدة حاشاكم وخلاتها للطواليت، هي ما يسرحوا بها les toilettes ولا اللي عنده lavabo bouché، دارت بها مرة وخباتها في الطواليت وخلتها طولت، ومع السخانه ومشعله الفورنو وسخنت هذيك القرعة ياسر، عملت لها كارثة في الدار وسترها ربي وستر لها وليداتها تاني، ما قعد لها قزاز، والضربه دخلت لها حتى للكوزينه، القزاز تاع الدار كامل راح، والله حتى الجيران طلعوا لها. ونقولوا الحمد لله اللي عنده حاجة كيما هادي ولا قرعه تاع les produits هادي يشراها يستعملها في نهار ويطيشها حتى لكان مازالت فيها، هاي حاجة مشها ساهله. وانا قرعه تاع ريحه كانت عندي في الدار وطولت، اللي يعود عنده قرعه قزاز تاني تاع ريحه وطولت عنده في الدار تاني ما تخليوهاش. انا كانت عندي قرعه تاع ريحه في الدار وكانت مقفولة وعندها قداه وهي مقفولة تاني كيف كيف من الضغط ياسر. احنا ساهرين في الصاله في الليل ونسمعوا في الترشيقه قلوبنا طاحت، جينا نفركتو وش من وش من، جيت ندخل لل chambre نلقى القرعة تاع الريحة هي اللي تفلقت كي تكون تاع قزازه. مالا ماذا بيكم حاجة كيما هادي نستعملوها. وهنا نمدو النصائح لبعضنا، العبد يعود عنده اجر كيما هك. هذا وش نقول لكم. وهنا نرجع لعشايا، عشايا من بعد ما طابت الشكشوكه الله الله، زدت رميت فيها هذاك السكالوب وخليتها تبرد، لازم تكون شايحه من الماء. وما تنساوش تشعلوا حباباتي الكوشة تاعكم. قرصت العجينة تاعي، درت قرص صغار، وانتي كي تحبي ديري قد ال plat ضربه واحدة، تعملي خبزه قد ال plat ديري انتي وش حابة. انا درتهم غير قرص كيما هاك باش كل واحد نمدلو la part نتاعو، وزينتها كيما ديكا بالموس كيما كاكا، وقفلتها سوا بعد ما حطيت لها الحشوه وال fromage râpé وشوية fromage blanc، وبديت ندير الكعبة بالكعبة واحدة واحدة كما قلنا، وعلى وقفه تخدماه. وفرحوا وليداتنا غدوه الحي الجمعة ياكلوها بالصحة والهنا، وهذا وش يحبوا وليداتنا. وش حوالكم احباباتي؟ واش عاملين فيها مع الفروض، واش من نتائج يخي مفرحينكم وليداتكم. ان شاء الله يا ربي يجيبوا لكم نتائج ملاحة ومرضيه، ولا ما كانش على غالب كل واحد ومخه. واحد تلقاه مخه خفيف ويستوعب القراية في ساعة، وواحد تلقاه مخه والله غالب عليه، ربي سبحانه خلقه كيما هك، كيما يقولوها صوابع اليدين مش كيف بعضاهم. ربي عطيك قرعه تاع ماء، كيما نقولوا نمثلوا عندنا قرعه تاع ماء فيها ايطره، انت تنجمي تعمريها وفوق الايطره، وتحبي تعمري الماء تاعك هذيك تدي ايطره ونص. كل واحد واش قادر يستوعب كيما قلنا. ونساوسي وليداتنا مازالوا صغار مساك. وهنا نزيد نرجع لكم العشايه من بعد ما قرصت ووجدت الخبز نتاعي كامل. حكمت جبت العظمة الاصفر وشوية قهوة، وحكمتها كاملة دهنت هذيك الخبزات نتاعي بالكعبة بالكعبة. واني قلت لكم شكلت نوع زي ونوع زي. واللي ما عندوش ندير لكم تاني تدبيره اخرى، اللي ما عندوش العظام تنجمي تحكمي شوية ما وشوية نشا وتخلطيهم فوق بعضاهم الكل وسواء، وتحطي تاني فوق المملحات نتاعك تاني تجي حمرا ويجيو شاهيو. وهنا الخبزة تاعي المملحات جاو يشهيو وحمر الله الله وخفاف يسخف. كي يطيب لكم من تحت تزيدوا تشعلوا ال cuisinière من الفوق. وهاكم تشوفوا حباباتي المملحات تاعي، الله الله الفرماج دايب وجاو خفاف وطريين كيما قلت لكم، ويتمضغوا بالشوارب. وشهيتكم في الجنة. وهيا يا نوضوا برك غدوه الحي بروغراميو وديروها العشاء وليداتكم ولا فطورهم. واللهم اجعلها نعمه دائمة واحفظها من الزوال، قولوا امين يا رب العالمين. دركا نقول لكم ملتقانا غدوه ان شاء الله، ومحبتكم ومعزتكم كبيرة كبيرة، ونهديها لكم الكل. واللي وصل معايا لهنا ما تنساوش ديروا لي ال like و commentaire كيما مالفين، ونرحب بالمشتركين تاعي جدد ونقول لهم انقروا على الجرس باش يوصلكم ديما جديد. حباباتي الغاليين، ونقول لكم تصبحوا على خير وصحة عشاكم وسهرتكم، وفي الامان.